ما كنتش عاقل اصطر ليا الزيت ديال بحال هكا بغيت نعيط على الوالده اي وتقول لي امي ما يمكنش انا فاش يلاه بغيت نهضر مع امي راه مشكل قالت لي علاش سمع الزيت السكين من نزلت انا السطل من الكوزينه اش وقع ليا قالت لي جيب سطويه الزيت ديال الفوق ودعي معايا انا صغري ما تناكلش كسكسو ضاير تتقول لي امي عود كلو كلو انا علاش ما تلبسش الماكلو حيت فاش تنجي من الجامع كانت كور بسريع سخونه ديك بسريع من سخونه ما عنديش انا مرقع وقرعه فيها وخيزو وخيزو تلقى خيزو مثلا بي خبارك عليا تا مشكل ديال السميده تنبلو ليا فخاص ديك حنا بغينا قلت لك كسكسو ما تناكلش كسكسو ما تناكلش كسكسو وما تناكلش كسكسو راه انا تنبغي الخبز نعاود ما نجيش معاهم لا تشع عليا ولا تسفى ما تناكلهاش بغيت كسكسو بغيت كسكسو بغيت كسكسو